أيها الأحباب الكرام، أسأل الله تعالى أن يطيب أيامكم وأن يشرح صدوركم وأن يجعل هذه الدقائق في ميزان حسناتكم، أن يغفر لنا الزلل وأن يتجاوز عن الخطأ وأن يعاملنا بما هو أهله من الجود والإحسان وألا يعاملنا بما نحن أهله، والحمد لله رب العالمين. الجملة التالية: من ركب العجل أدركه الزلل. من ركب العجل أدركه الزلل. الزلل الخطأ، والعجل السرعة وعدم التأني. التالية: من ضعفت آراؤه قويت أعداؤه. من ضعفت آراؤه قويت أعداؤه. دي مسألة معلومة. ومن أشد أوجه ضعف الرأي تناقض الآراء. تناقض الآراء مع عدم وجود المقتضى. يعني مثلا افترضنا منذ شهرين في حكومة الجنزوري قلنا بأن القرض لمصر هذا قرض ربوي ولا يجوز قبول هذا القرض، لأن النسبة كانت ساعتها 1.6% الفائدة. هو القرض نفسه ولكن بزيادة مليار، والفائدة 1.4 أو 1.5%. الذين أفتوا أو بعض الذين أفتوا بحرمة القرض منذ شهرين الآن يقولون بجواز القرض، وهذه مسألة عجيبة. وهذه مسألة عجيبة، حتى إنهم قالوا طالما أن القرض فائدته لم تزد عن 2% فيجوز هذا القرض. سبحان الملك. طب ما هي المرة الأولانية برضه كانت أقل من 2%، فلماذا حرمتموها في المرة الأولى وأجزتموها في المرة الثانية؟ وهذا من التناقض. وهذا من التناقض. ولا أريد أن أشبع المسألة، لأن إشباع المسألة يحتاج إلى كلام أوسع، وإنما المقصود الإشارة. فمن ضعفت آراؤه إما بمخالفة الصحيح وإما بالتناقض والاضطراب قويت أعداؤه. الجملة التالية: من قلت فضائله ضعفت وسائله. من قلت فضائله ضعفت وسائله. الإنسان قليل الفضائل قليل النفع فإن وسائله لتحقيق مراداته تكون ضعيفة. تكون ضعيفة. لو إن إنسان خدوم وبيخدم الناس وعاوز إنه هو ينظف قليوب البلد وله علاقات بكل الناس في الشوارع والأحياء والناس كلها بتحبه، إيه اللي يحصل؟ ده يجيب له جرار، وده يجيب له مقطف، وده يجيب له زنبيل، وده يجيب له كذا. قويت وسائله. فكذلك فمن كثرت فضائله قويت وسائله، ومن قلت فضائله ضعفت وسائله. وهذا في إشارة إلى الاهتمام بنفع المسلمين نفعا خالصا من أي شوب أو غرض. التالية: من فعل ما شاء لقي ما ساء. ماشي بمزاجه خلاص يلقى ما يسوءه. التالية: من كثر اعتباره قل عثاره. العثار اللي هي الايه؟ اللي هو الوقع. عثر فلان إذا سقط. فمن كثر اعتباره دائما يفكر ويتأمل ويتدبر في كل شيء، هذا الرجل يقل سقوطه. التالية: من ركب جده غلب ضده. من ركب جده يعني ايه؟ دائما صاحب عزيمة واجتهاد.
فصاحب الاجتهاد والهمة العالية يغلبون أعداءهم. التالية: القليل مع التدبير أبقى من الكثير مع التبذير. رجل يحب الضيفان ويقدم لهم مثلا خبزا وتمرا، فهذا أبقى، قليل مع التدبير. أما لو أن إنسانا إذا أتاه ضيف ذبح له جملا، طب لو أتاه الضيف الثاني يذبح له شاة، والضيف الثالث يذبح له دجاجة، والضيف الرابع يقدم له بيضة، والضيف الخامس يقدم له ماء، والضيف السادس ماذا؟ يعطي له قفاه، وهكذا. إذن القليل مع التدبير أبقى من الكثير مع التبذير. التالية: ظن العاقل أصح من يقين الجاهل. ظن العاقل أصح من يقين الجاهل. لو في هناك رجل جاهل ورجل تاني عالم مثلا، تنازع من الآتي: الرجل العالم من خلال علمه بالمسافات ومن خلال علمه بسرعة الضوء وما إلى ذلك يخمن إن الآتي ده فلان. الرجل الجاهل على وجه اليقين يقول هو فلان. يبقى أيها مقدم، ظن العالم أم يقين الجاهل؟ ظن العالم مقدم وأصح من يقين الجاهل. العاقل هو الذي يعقل الأشياء، هو الذي يعقل الأشياء فيحسن تصورها. وأصل العقل بمعنى الحبس والمنع. التالية: من خاف سطوتك تمنى موتتك. ولذلك لابد يقول لك احنا لابد يكون قوة عشان يخافونا، يخافوا مننا ويعرفوا ان احنا اقوى قوة. لا، من خاف سطوتك تمنى موتتك. ولكن فارق بين الخوف والهيبة. يبقى عندك هيبة، الهيبة ليست منك ولكنها من الله، والإخافة منك. ممكن ان انت بعضلاتك تخوف الناس، عضلات تمشي كده الناس كلها تخاف منك، لكن ما تهبكش، ما تخبكش، لا تحترمك. فالهيبة من الله عز وجل، ولا تنال إلا بالطاعة، لا تنال إلا بالطاعة. هناك من إذا نظرت إليه هبته، وهناك من إذا نظرت إليه ماذا؟ أسقطته. فهذا أمر ليس بيدك، وإنما هو بيد الله عز وجل. وكذلك الشأن في أفعال القلوب. قال الله عز وجل: لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم. فهذا دليل في المسألة. التالية: إذا استشرت الجاهل اختار لك الباطل. نعم، إذا استشرت الجاهل اختار لك الباطل. سبحان الله، سبحان الله. التالية: من أعجبته آراؤه غلبته أعداؤه. ولذلك كان لابد من الشورى، والشورى في الإسلام ليست كالشورى عند الديمقراطيين سواء كانوا من السلفيين أو غيرهم. فالشورى عند هؤلاء هو حكم بالأغلبية، أما الشورى في الإسلام هو استبصار ومحاولة للوصول إلى الحق، ولذلك الشورى في بين أهلها. أما هؤلاء القوم فإن الشورى ليست في أهلها. تجد في الشورى مثلا الفلاحين والعمال والمهندسين والأطباء، وتجد سواقين التاكسي في كل المجالات. فتعرض مسألة متعلقة بالبحث العلمي، بالبحث العلمي يفهم فيها المهندسين بتوع الزراعة
يفهم فيها العمال والفلاحين، أمال يفهم فيها مين؟ أساتذة الجامعة المتخصصون في هذه الأشياء، أو من لهم علم دقيق بهذه المسائل. أما نحن عندنا فالمسألة بالأغلبية، وهذه آلية من آليات الديمقراطية التي قالوا نحن سنغير الديمقراطية ونجعلها مرتبطة بشرع الله فتنافي الديمقراطية الغربية. هذا كلام من جملة الأوهام الذي يقوله بعض إخواننا، والحقيقة أن الواقع ليس كذلك. ففي الديمقراطية التي دخلوا فيها صوت المرأة كصوت الرجل، مخالفة لقول الله عز وجل وليس الذكر كالأنثى. وفي ديمقراطيتهم صوت الكافر كالمسلم، مخالفة لقول الله عز وجل أفنجعل المسلمين كالمجرمين ما لكم كيف تحكمون. وفي ديمقراطيتهم الحكم للأغلب ولو كان عاصيا كافرا فاجرا. أما عندنا فإن الحكم لله، إن الحكم إلا لله، أمر ألا تعبدوا إلا إياه. هذا قرآننا الناطق، ليس هذا رأي فلان أو اتجاه علان. وهذا ما كنا نقوله قبل سنة ونصف، ده مش كلام حد، ده منهجنا، منهج الدعوة السلفية قبل سنة ونص. سبحان الملك. والآن تبدلت الأمور. يقول لك لأن الفتوى تتغير بتغير الزمان والمكان. لا، هذا ليس متعلقا بالفتوى. الأمور الثابتة لابد أن تكون ثابتة لأنها من جنس الحكم. أما الفتوى هو تنزيل الحكم على الواقع. أنت الآن غيرت في الثوابت ولعبت بالثابت وأزحت الثابت عن أصله، فنسأل الله تعالى العافية. فمن أعجبته آراؤه غلبته أعداؤه. التالية: من قصر عن السياسة. بعض الناس يقول لك إن احنا مالناش دعوة بالسياسة، ويظنون أن السياسة هي الأحزاب والملصقات، وأنكت وألطف حاجة يقول لك احنا هنعمل اختبارات للناس بتوع الحزب في السياسة الشرعية علشان نرفع من مستواه. و90% اجتازوا الاختبارات بنجاح، القائمة النسبية والقائمة الفردية، والسلطات 3 سلطات ولا سلطتين. الأخ يجي في الامتحان قول البلد فيها كم سلطة، 1 ولا 2 ولا 3؟ يقول لك 3. ايه السلطات ال3 اللي في البلد؟ سلطة الفلاحين والمهندسين والتجار. غلط، إجابة خاطئة. طب لا، ايه الإجابة الصحيحة؟ سلطة الجيش والرئاسة والشرطة. خطأ. أمال الإجابة الصحيحة ايه؟ السلطة التنفيذية والتشريعية وايه والقضائية. يبقى أنت ناجح، إجابة موافقة. يبقى الأخ كده من جملة الناجحين في الاختبارات لتنمية الثقافة والمهارات والتنمية البشرية والكلام الفاضي ده كله. ايه ده؟ احنا عندنا السياسة غير كده خالص، غير كده تماما. وبفضل الله نحن من أعلم الناس بالاقتصاد وأمور الاستراتيجية وغير ذلك، ومع ذلك لم نمارس هذه الآثام التي وقعوا فيها. ما تضير لنا دراسات وأبحاث. هم الآن متخبطون. احنا عندنا 23 خطة للنهوض بالاقتصاد المصري دون أن نقترض جنيها واحدا من الخارج، جنيه واحد. ومش هقول الخطط دي إلا في حالة واحدة، إذا تابوا عن هذا الخط الذي يسيرون فيه وقالوا يلا بنا نمشي في طريق الله ونعود مرة ثانية، نقول لهم 1 2 3. وبعض الإخوة يعلمون هذا تماما. أقول لكم خطة واحدة فقط ولن أقول الباقي حتى ما الكلام ده ما يتغشش ويدخلوه في البرنامج ويقول لك إن الإمبراطور الكوري موهوكو فوكو ادى شهادة الاعتماد للحزب لأنه هو أثبت بجدارة إنه هو أحسن حزب في تنمية المهارات وإيجاد الحلول للمشاكل البشرية العالمية. بلاش أقول حتى المسألة دي. من قصر عن السياسة
والسياسة هي الحكمة. مش هقولها برضه، مش هقول الخطة دي. ما انقصر عن السياسة أي الحكمة في الأقوال والأعمال والتصرفات صغر عن الرياسة. الرياسة أن تكون متقدما على غيرك. الجملة التالية: لا تشتكي ضعفك إلى عدوك. يا إله، لا تشتكي ضعفك إلى عدوك فإنك تشمته بك. المرجو تضبطوها. فإنك تشمته بك وتطمعه فيك. الجملة التالية: من أفشى سره أفسد أمره. الجملة التالية: الحازم من حفظ ما في يده ولم يؤخر شغل يومه لغده. ده الحازم. ما تعملش زي ما كنا طلبة في دراسة، نعمل جدول يوم السبت أدرس مادة 1 2 3 5 مواد، ويوم الحد هعمل الجدول اللي عملته مثلا يوم الثلاث. المفترض أبدأ من يوم الثلاث في الجدول. أقول إيه؟ نستنى لما نبدأ من أول الأسبوع. طب جه يوم السبت إجالك مغص، ويوم السبت راح، ويوم الحد واحد من البلد تقيل جزارك وقعد في سكن الطلبة، هو جاي يكشف في المستشفى فقعد معاك في الأوضة وما سبكش ولا سبته. أدراح يوم الحد تعمل إيه بقى؟ تقول الأسبوع الجاي. ده ليس من الحزم، ولكن الحازم من لم يؤخر شغل يومه لغده. الجملة التالية: من طلب ما لا يكون طال تعبه. الجملة دي جميلة. من طلب ما لا يكون طال تعبه. سبحان الله. احنا عاوزين دخلنا الدستورية حتى تكون السيادة لله، ودخلنا الانتخابات حتى نطبق شرع الله. الكلام ده ما ينفعش ولن يكون. لماذا؟ لأن التغيير لابد أن يكون من تحت. لابد أن يكون التغيير من تحت. الطائفة المحاربة إذا كسرها العدو مش بتفيء إلى فئة، مش ده أخوانا؟ طب إحنا كطائفة سلفية لو كسرنا هنروح لمين؟ هنروح لمين؟ مش هتحد يروح له. لكن عندما يكون الشعب كله يحمل القضية نفسها ويحمل الرسالة نفسها ويموت من أجلها، يبقى بالفعل احنا هنا قد نجحنا. الشعب كله. لما قصة ذكرها محمد بن أحمد صاحب هذا الكتاب بيقول إن عمر بن الخطاب علم بأن قسيسا شتم رسول الله صلى الله عليه وسلم. كان مر من شارع كده فوجد أولاد يلعبون، فالقسيس شتم النبي صلى الله عليه وسلم. العيال بيلعبوا في الشارع، وكان ذلك في نجران. نجران كلها نصارى. فانقض الأولاد على هذا القسيس فقتلوه. قال عمر رضي الله عنه: الآن عز الإسلام، أطفال يسمعون شتم نبيهم فينتصرون له. يبقى ده عز الإسلام. يبقى عز الإسلام لما تجد الأمة كلها بتنتفض من أجل الإسلام. لكن دلوقتي شوف الوضع، الفرق بين شفيق ومرسي كان قد إيه؟ حاجة بسيطة جدا، غير الأغلبية الصامتة التي لا تتحرك. هذا بس مؤشر عملي دقيق. فيا إخواني، قال الله: إن الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بأنفسهم. احنا عندنا اتنين ما. إن الله لا يغير ما بقوم من الذل والضعف والهزيمة وضياع الحق والذل والهوان والمرض إلى غير ذلك. هذا معنى ما الأولى. حتى يغيروا ما بأنفسهم. ما الثانية اللي هي الدواء النفوس وأمراض القلوب
والمعاصي والذنوب إلى غير ذلك. فإذا غيرنا الأمة وصارت الأمة أمة إسلامية ما شاء الله. يحكى أن أحد الأمراء من المسلمين كان له بستان تعمل فيه امرأة. المرأة دي كان لها ابن صغير، الواد الصغير يريد أن يأكل من برتقالة، عاوز يروح يشد برتقالة من الشجرة، تضربه أمه على يده، تقول له هذا لا يجوز، إن هذا ليس ملكنا وإنما هو ملك الأمير. يقول لها يا أمي ولكنه لا ينظر إلينا. قالت ولكن الله ينظر إلينا. وقصة شبيهة بذلك حدثت لمن؟ للمرأة مع ابنتها في عهد عمر رضي الله تعالى عنه، لما الأم عاوزة تخلط اللبن بالمي، فبنتها قالت لها، طبعا ده بالعكس بقى، فالأم عاوزة تخلط اللبن بالماء، قالت الابنة أي أمي لا تفعلي فإن هذا غش، وإن أمير المؤمنين قد نهى عن خلط اللبن بالماء. قالت لها أي بنيتي وأين أمير المؤمنين إنه لن يرنا؟ قالت ولكن رب أمير المؤمنين يرانا. كان عمر بن الخطاب بيسمع الحوار ده، علم علامة على البيت، وفي صباح اليوم التالي خطب هذه البنت إلى ابنه عاصم ابن الخطاب ابن عمر. ايه اللي حصل؟ الخلفة جابت مين يا إخواني؟ عمر بن عبد العزيز. يبقى عمر بن عزيز جدته مين؟ بيعة اللبن. سبحان الله. انظر أدا مثال للأم وأدا مثال للبنت. لما يجي الأولاد الصغيرين، كم ده قلت قبل ذلك في بعض المجالس، في غزوة تبوك، في غزوة مؤتة، لما الجيش الإسلامي دخل والعيال بيلعبوا في الشارع، فلما رأى الأطفال جيش المسلمين قد أتى دون أن ينتصر انتصارا حاسما على الروم، وكان جيش المسلمين 3000 وجيش الروم 200,000، الأطفال الصغيرين بدل ما يلعبوا صلح وكورة و7 بلاطات ويلعبوا عسكر وحرامية، سبحان الله، مسكوا التراب وحثوا التراب في وجه الجيش وقالوا لهم يا فرار يا فرار يا فرار يا فرار. لما إمارة قشتالة وأرجون دي إمارات نصرانية على حدود بلاد الأندلس، حاربوا كثيرا المسلمين لطردهم من بلاد الأندلس، مش عارفين يهزموا المسلمين، فأرسلهم أحد الجواسيس يشوف إيه السبب اللي من أجله على مدار 600 سنة مش عارفين يغلبوا المسلمين. 600 سنة ليه؟ 600 سنة 6 قرون نحارب المسلمين ولا نستطيع أن ننتصر عليه. الجاسوس نزل قرطبة فوجد شارع من الشوارع دخل فيه فوجد أولادا يلعبون. بيلعبوا بإيه؟ يلعبون بالسيوف والرماح، عاملين سيوف ورماح من الخشب. سبحان الله. ده ولد، تعالى يا ابني يا حبيبي، ما بتلعبش ليه بالكورة؟ ما تلعبش ليه السلم والتعبان؟ ما تلعبش ليه بتاع الكرتون؟ ما بيجيبش ليه الكمبيوتر وتقعد تلعب عليه؟ ده احنا عندنا اليومين دول بيبقى ما شاء الله راجل عنده 40 سنة وبيلعب القط والفار على الكمبيوتر وعنده 40 سنة وشايب. شوف قلة العقل. ليه يا أولاد المسلمين في الأندلس بتلعبهم بالسيوف والرماح بس من الخشب؟ قالوا نتدرب بها على جهاد الإفرنج، نتدرب بها على جهاد الإفرنج. العيال الصغيرة آبائهم بيدربوهم على الجهاد منذ الصغر. ولذلك من الأمور العجيبة في تاريخ دمشق أن عبد الرحمن ابن الحارث ابن هشام
شارك أباه فتح بلاد الشام مجاهدا، وكان أمردا، أمر ما طلعش اللحية، شارك في الفتوح ويركب ورا أبوه الفرس ولسه عيل صغير لم تنبت له لحية. والكلام ده في تاريخ دمشق. عبد الرحمن بن الحارث بن هشام يبقى أبوه بيدربه. إذن أمة، الأطفال، النساء، البنات، كلهم حاملين قضية الإسلام، وبالتالي فتح المسلمون بلاد الأرض شرقا وغربا. لما أبو بكر رضي الله تعالى عنه أرسل الجيوش لقتال المرتدين، كان فيه هناك قبيلة جنب المدينة. أول ما عرفوا أن جيش أسامة تحرك والمدينة صارت خالية من الجند، قالوا فرصة بقى نهجم على فين؟ على المدينة. أمر أبو بكر الرجال والنساء والأطفال أن يلبسوا الخوذ وأن يوقدوا النيران. كل امرأة تلبس خوذة، وكل راجل شيخ عجوز يلبس خوذة، والأطفال يلبسوا الخوذ، وكل واحد يولع نار. فلما اقتربوا من المدينة وجدوا المدينة مليئة بالخوذ والنيران العظيمة، فألقى الله في قلوبهم الرعب، فرجعوا وانكفأوا ولم يلقى المسلمون بأسا. الأمة كلها صاحبة قضية، لكن دلوقتي الأمة صاحبة قضية. إخواني، شوف شباب المسلمين وأحوالهم، وشوف بنات المسلمين وأحوالهم. أنا أستاذ في الجامعة، طالب سنة أولى في الدفع بتيجي من الثانوية في قمة الفساد، قمة الفساد. الأولاد جايين من السنة وداخلين الجامعة غاية في الفساد. الواد منزل بنطلونه لدرجة إنه نص العجز بتاعه ظاهر، والتوكة قد غطى الحلة، وشعره عامل زي الأنفد. دي الأمة. الأمة محتاجة لتغيير كبير. أما الإخوة، دنيا الإخوة فأنتم من أدرى الناس بدنيا الإخوة. نحن أيضا نحتاج إلى أدب وتغيير كبير، فنحن في حاجة إلى هذا الأمر. مش في حاجة إن احنا نعمل زي نظرية الحمار، نقعد ننهق ونعلي صوتنا ونرشد الأعداء إلينا فيحاربوننا وندخل في محاربتهم، وننسى قضية العلم والدعوة والتربية، فتضيع الحصون التي كسبناها خلال 30 سنة. آسف لهذه الإطالة. من طلب ما لا يكون طال تعبه. الجملة التالية: لا تفتح بابا يعيبك سده. آسف، لا تفتح بابا يعييك سده. لا تفتح بابا يعييك سده، ولا ترم سهما يعجزك رده. سوء التدبير سبب التدمير. أغمد سيفك ما ناب عنك لسانك. أغمد سيفك أي لا تشمه، ما ترفعش سيفك. ما ناب عنك لسانك، طالما أنك تستطيع البيان باللسان والدفع باللسان لا تدفع بسواه. الجملة التالية: إذا نزل القدر بطل الحذر، ورب عطب. العطب أي الفساد والهلكة. ورب عطب تحت طلب، شيء تظنه خيرا فتطلبه فيكون فيه الهلكة. ومنية، منية أي موت، تحت أمنية أي شيء أنت تحبه وتطلبه. المزاح، المزاح اللي هو الهزل بالتلطف. المزاح يورث الضغائن. الضغائن أي الأحقاد. ليه؟ لأن الإنسان في المزاح لا يدقق في كلامه، فربما قال كلمة طائشة فأفسدت ما بين البين. الجملة التالية: من حلم ساد. حلم أي تأنى وترفق وصفح. حلم أي تأنى وترفق وصفح، وسكن عند الغضب، وعفى عند القدرة. من حلم ساد أي ساد غيره،
ومن تفهم ازداد. تفهم أي طلب الوجه الصحيح للأمر، ومن تفهم أي طلب الوجوه الصحيحة للأمر ازداد، أي ازداد فهمه ووعيه أو نحو من ذلك. الجملة التالية: معاشرة ذوي الألباب عمارة القلوب. ذوي الألباب العقول. اليأس خير من التضرع إلى الناس. اليأس انقطاع الأمل والطمع مما في أيدي الخلق. أن تقطع طمعك مما في أيدي الناس، هذا اليأس، قطع الطمع فيما أيدي الناس، خير من التضرع إلى الناس. معك 10 جنيه الأول الشهر، 50 جنيه ليوم الجمعة، شوار رز للموسم، إياك أن تطمع في يد أحد. من سعى بالنميمة. النميمة نقل الكلام بطريقة سوية. سوية يعني إيه؟ أي لا تشعر فيها بالكذب. أخطر الكذب الكذب المساوي، ده أخطر الكذب. أما الكذب إذا انحرف عن سويته فتش. الكذب إذا انحرف عن سويته فتش. زي قصة هذا الرجل الذي كان يسير وراء صاحبه الغني، رجل فقير ولكنه يمشي على بطنه، يعني أهم حاجة عنده الأكل. وكان ذلك الرجل فشارا. الرجل الفقير اللي بيمشي على بطن ده فشار. كان جاره تاجرا كبيرا مسيرا. يعمل ايه؟ يطلع الرجل الفقير يقعد على التريطوار قدام البيت، يفرش قياس ويقعد. اول ما يتلاقي صاحبه طالع من الدار يمشي وراه، يخش بيت اي حد يتغدى يفطر يخش ياكل معاه. وعندما ياكل بقى يبدا يفشر بقى ان انا عندي نبوت، النبوت بتاعي ده اقوى من السيف، اضرب السيف بالنبوت النبوت يتكسر. يقعد يشر للناس. وفي يوم الامير دعا هذا التاجر لمأدبة وفيها الوزراء والأعيان. ذهب هذا الأمير وخرج من بيته فتبعه صاحبه الفشار. الفشر هذا كذب، فقال له: لا تتبعني، إنك ما صحبتني في مكان إلا وفضحتني. قال: سأتبعك ولا أسيئك، وإذا تكلمت بشيء من ذلك فاهمز إلي وأشر، بس انت أي إشارة كده. الناس بقى على الأكل بقى، الوزراء والأمراء، اللي بيقول لي أبوه ساب له مثلا كنز فيه 300 مليون جنيه، واللي يقول أبويا ساب لي 3 عزب، واللي يقول لي أبويا ساب لي حنطور ذهب. هيسكت؟ فقال: أبويا ساب لي دار عرضها 80 ميل، الميل حوالي 2 كيلو، يعني عرض الدار من هنا لاسكندريه، ده العرض بتاعها بس. طبعا الناس راح فاتحين بقهم من شدة الدهشة. فصاحبه بقى راح خمسه، قال له طولها نص متر. يبقى الكذب ده مساوي ولا مش مساوي؟ مساوي ولا مش مساوي؟ مش مساوي. فمن سعى بالنميمة، النميمة ينقد الكلام بس ايه؟ مظبوط، فيوقع بين الناس الفساد، يوقع بين الناس الفساد. من سعى بالنميمة حذره القريب ومقته الغريب. من سعى بالنميمة حذره القريب ومقته الغريب. حذره أي خافه وابتعد عنه. الجملة التالية: الاستشارة عين الهداية. وبينا الاستشارة تكون بين أصحاب الفن. الفن هنا مش ممثلين والرقاصين، ولكن الفن الذين لهم خبرة بالقضية المستشار فيها. الاستشارة عين الهداية، وقد خاطر من استبد برأيه. الجملة التالية: استر سوءة أخيك لما يعلم فيك. طبعا الجملة دي حمالة، ولكن نحملها على أحسن وجوه.
لما يعلم فيك من المروءة والنبل، ما تقولش لما يعلم فيك من الأخطاء، فلو أنت فتشت له سر هيفتش لك سر. لا، ليس من صفة الرجل الدين أنه إذا خاصم فجر أبدا، بل إذا خاصم كان دينا. الجملة التالية: خمول الذكر. خمول الذكر أي إخفاء ما أنت عليه من الحسنات الماضية. خمول الذكر أسنى من الذكر الذميم. التالية: العجلة أي تسرع، أخت الندامة. الجملة التالية: الانبساط يوجب المؤانسة. الانبساط إن تكون عندك دعابة، كلامك في بعض الدعابة، يوجب المؤانسة. الناس تأنس بك، حتى لو قعدت معاهم لغاية الساعة 1 مثلا لن يضجروك. ما تخافش. بقول لو قلبك ما يترعش كده. الانبساط يوجب المؤانسة، والانقباض يوجب الوحشة. لما طول ما قاعد كده مكشر وبص كده، ايه اللي بيحصل بقى؟ اوتركم كلكم، اخلي كلكم متوترين وتقولوا ايه الهم النقع ده، امتى بقى يخلص بقى ويتفض. وتاني مرة بقى لو قلنا ان الاخوة في قليوب عاملين دورة ايه بقى؟ انت جيبوا لنا ناس طفشونا وكرهونا في حياتنا. فالانقباض هذا يوجب الوحشة. الوحشة أي إيغار الصدور وما يقع في النفوس من قالة السوء والعياذ بالله. والكبر يوجب المقت أي الكره، إنسان يتعالى على غيره. والتواضع يوجب الرفعة. التواضع اللي انت تلين لغيرك في قبول الحق وتنقاد لذلك الحق. الجود يوجب المدح. الجود أن تعطي من غير مقابل، يوجب المدح. المدح الثناء. والبخل يوجب الذم. التواني أي الإهمال يوجب التضييع أي فوات المحبوب وحصول المكروه. والحزم أي الهمة وقطع الأمور. وعدم التواني يوجب السرور أي حصول المحبوب. الجملة التالية: من لم يحلم ندم، ومن صبر غنم، ومن سكت سلم، ومن اعتبر أبصر، ومن أبصر فهم، ومن فهم علم، ومن أطاع هواه ضل. جمل ما شاء الله. الجملة التالية: العقل أصله التثبت. أصله التثبت أي التحقق من أصل الشيء ودليله ومبتداه، لأنه من صح مبتداه حسن منتهى. من صح مبتداه حسن منتهى. العقل أصله التثبت وثمرته السلامة، والأعمال كلها تتبع القدر. الجملة قبل الأخيرة: اختار العلماء 4 كلمات من 4 كتب. اختار العلماء أي علماء السلوك وأرباب القلوب وأصحاب الطريق الحسنة السوية من أهل الأدب، اختاروا 4 كلمات من 4 كتب. فمن التوراة: من قنع شبع. ومن الإنجيل: من اعتزل نجا. سبحان الله. ومن الزبور: من سكت سلم. ومن القرآن: ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم.
الله أكبر لله الحمد. قولوا الله أكبر لله الحمد. والله العظيم. شوف كده، أده 4 كلمات، أجمل الكلمات وأحسن الكلمات وأرق الكلمات وأكثرها تأثيرا في قلب الإنسان كلام ربنا سبحانه، أليس كذلك؟ الجملة الأخيرة وبها الختام: اجتمعت حكماء العرب والعجم على 4 كلمات لا تحمل بطنك ما لا تطيق. مش كل ما انت لك رغبة تاكل. يقول لك يا عم طالما لك رغبة كل. الأكل عافية. الناس يقول لك كده الأكل ايه؟ عافية. لا إله إلا الله. لا أنسى أبدا ونحن طلبة في الميدان الجامعي، كان لنا زميل وكان عندنا يومين عدس وبيض، شوربة عدس كده ورز وبيض. مش عارف برضك اليومين دول فيه كده ولا تحسنت الأمور؟ يومين موجودين الحمد لله. ليه برضك الناس ما تبقى ثابته كده زي الحاجات دي؟ فكان صاحبنا يوم الخميس أو طلبة تنزل تسافر وتسيب البنات، فننزل نجيب مثلا 30-40 بون، ونجيب الإخوة بقى من البلد ويقعدوا يأكلوا معانا في المدينة. فكان أحيانا الأخ ده يبقى قدامه 3 4 5 وجبات، يعني يقول مثلا 10 20 10 15 بيضة وما شاء الله، فيأكل وجبتين ويقوم ويقعد كم مرة. أقول له يا فلان أنت بتعمل كده ليه؟ يقول لي شوال الرز لما بيتمالى بيتعمل إيه؟ عشان بيتكبس. أنا بكبسها برضه. أقول له حرام عليك. والعجيبة إن ما شاء الله لا قوة إلا بالله كانت معدته تتحمل هذا الخير ما شاء الله. فلا تحمل بطنك ما لا تطيق البطن دي، لأن بداية المرض من البطن، بداية المرض من البطن. ولذلك قال النبي صلى الله عليه وسلم بحسب ابن آدم لقيمات يقمن صلبه. ثم ذكر النبي صلى الله عليه وسلم أنك إن كنت لابد شابعا اجعل بطنك 3 تلات، تلت لطعامك وثلث لشرابك وثلث لنفسك مش لنفسك. لأن بعض الناس يقول لك النبي صلى الله عليه وسلم خلى 2 للأكل و3 للشرب، يبقى المعدة بدها تتمالى. قال لك وثلث لنفسك، والنفس بتاعي عاوزة تأكل يبقى 2 أكل. طبعا دي مسألة صعبة جدا. ولا تعمل عملا لا ينفعك، إياك تعمل عمل لا ينفعك. كل ما ينفعك فمارسه، وكل ما يفيدك فعالجه. ولا تغتر بامرأة. طبعا اليومين دول المفترض نقول يعني الله المستعان، ولا تغتر بامرأة، كأن المتقدمين في أيامنا تلك النساء بدأوا هم اللي بيمشوا ورا الرجالة دلوقتي. أيامنا كان الصبيان يعكسوا البنات، اليومين دول بقوا البنات هم اللي بيعكسوا الصبيان. لا إله إلا الله، نسأل الله تعالى العافية. فلا تغتر بامرأة تقول لكش أي كلمة كده ولا كده، تقول لك أنا أول ما بسمع اسمك بس قلبي بيقع في رجلي. الأخ يقول ما شاء الله قوة إلا بالله، ده يدل على الطاعة والعبادة والإناب. طبعا نبتي هذا الراجل يا مسكين يا غلبان فوق. ولا تغتر بامرأة. ولذلك يا دوبك أسبوع العسل بيمر من هنا، ما عادش شهر بقى، شهر كان أيامينا، دلوقتي بقى أسبوع العسل بيمر لو مر ويبدأ بقى الايه، الناس بقى رايحين جايين، وممكن تجد العربيات الداتسون تحمل العفش وتجد ما لا يحمد عقباه، نسأل الله تعالى العافية. ولا تثق بمال ولو كثر، لا تثق إلا بما عند الله. نسأل الله تعالى أن يجمع قلوبنا على الخير، وأن يطهر قلوبنا من الشر، وأن يعصمنا من الفتن ما ظهر منها وما بطن،
وأن يهدينا وأن يهدي بنا وأن يجعلنا سببا لمن اهتدى. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وصل اللهم وسلم وبارك على نبي الحبيب محمد وعلى آله وصحبه.